الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون بسم الله الرحمن الرحيم أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق
جنات عدن يدخلونها تعليق كم شيء جنات عدن يدخلونها وما صلح من آبائهم وأزواجهم والملائكة يدخلون عليهم من كل بدري سلام عليكم بما صبرتم سلام عليكم بما صبرتم يا مولانا والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم ونعم عقب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا جنات عدن سلام عليكم بما صبرتم سلام عليكم بما صبرتم
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت تتلو عليهم الذي أوحينا قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب فمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بضرائر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار كلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر هذا قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به
وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب لكل أجل كتاب لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء لكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء وعنده أم الكتاب بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم الفاتحة يا ارحم الرحمن ربنا ما في سواك الفرس بالحق انزلت الكتاب هدى لنا على رسول جاء بالعلامات يا قارئ القران قد اجريتنا بما قد تلوت علينا من اياتك وهكذا تل علينا فضيله القارئ الشيخ ابراهيم علي حجر المقرئ والمقيم بكم الطويل
هندسة مكفرات الصوت، إدارة حاج علي جزار بزعفران، هندسة فراسة الكبرى للنارة، إدارة المعلم محمد صبري غازي بالكوم الطويل. وبهذه التلاوة القرآنية المباركة ننتهي عن هذا المكان، وشكر الله تعالى جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.